متتبعين قناة نور سما. اليوم غادي نشارك معكم كيك ديال هاد لي كيك هادو الجاهزين. غادي نوريكم الطريقه ديالي باش كنصاوبهم. دابا يلاه جيت من الخدمه، هادي دابا العشيه، راه 4 العشيه هادي. غادي نوجد هاد الكيك لوليداتي ونشوف شنو غادي نوجد للعشاء، نوجد لهم شي حاجه للعشاء وانتم معايا. بالنسبه للمقادير ديال الكيك: 3 البيضات، 4 كاس ديال الزيت كما كتشوفوا، كاس ديال الماء، وخلاص الخليط ديال الكيك. كاينين 3 النكهات، كاين ديال الحامض وكاين ديال الشوكولا بالحليب وكاين ديال الزبده. اليوم غادي ندير ديال الزبده ان شاء الله. اول حاجه كنديروها نحلوه، كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. نبداو على بركه الله. ناخذوا البيض ناخذ 3 البيضات كالعاده، نديرو شيشه د الملحه، شيشه صغيره د الملح. غادي نخدمو هاد البيض. فاش غادي نخدموه غادي ملي خدمنا البيض غادي نزيدو داك 4 كاس د الزيت وداك كاس د الماء وعاد نخلطوهم عاوتاني كما كتشوفوا معايا. راه ما ضربناهش بزاف، غير خلطنا البيض مع داك الماء والزيت. دابا غادي نديرو الخليط ديالنا وخصنا نغربلوه. حيت كما كتشوفوا تيكون شويه محبب، كما كتشوفوا معايا تيكون شويه محبب. غادي نغربلوه ونعاودو نرجعو. من بعد ما غربلناه كما كتشوفوا غادي نبدا نخلط غير بشويه في الاول باش ما تيطيرلكش، غير بشويه هكا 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 هكا، غير بشويه. عاد نخدموا الباط دابا يمكن لينا نخدموا الباط. هو من بعد ما خلطناه من بعد ما خلطناه دابا غادي نديروه في المول. وبالنسبه للفران غادي نديروه في درجه حراره 180 درجه لمده من 40 حتى 45 دقيقه. غادي نديروه في المول اللي مسحنا ديجا، اللي مسحناه من الماء، ما خص كاع يبقى فيه الماء. ودرنا دهناه بالزبده ولا الزيت ودرنا له الطحين. كبينا الخليط ديالنا كامل. ما نقول لكمش الريحه اللي طالعه منه ريحه رائعه، زويون وكتجي لذيذه. ها هي الكيك ديالنا وجدات. نمسحوا هاد البلاصه تقاصلنا باش ما تحرقش بالفران وتعطي ريحه الحرق. ها الكيك ديالنا وجدات، غادي نردوها طيب. فاش طيب غادي نوريها لكم. قررت نوجد لهم العشاء السفه مدفونه. غادي نحتاجوا لهاد السفه دجاج، بصله، 3 البصلات كبار مقطعين، 4 ديال الثومات، عواد القرفه، شويه ديال مسكه حره مدقوقه والزعفران حر، هذا الخرقوم، البزار، سكينجبير والملحه. نبداو على بركه الله. بنات ما تسديوش على داكشي اللي تما كاين، راه غير
باش صاوبت الكيكه، مازال مازال ما وصلتش للموعن. نبداو دابا الصوص ديالنا. نحتاج واحد الكميه ديال الدجاج، غادي ندير غير الستر والفخوضه باش ما نوحلش معاهم فاش نبغي نفركهم. هذا نبداو على بركه الله. نبداو بالبصله، البصله كما قلت لكم 3 البصلات كبار قطعناهم. نديرو الثومه هكا، ربعة ثومات كما قلت لكم كتشوفوا. دابا نبداو بالعطريه. الملحه نديرو شويه د الملحه، غنديرو تقريبا بحال نص ديال البسطيله، معلقه د الملحه. سكينجبير كالعاده، سكينجبير كنكثر 2 معالق كبار، يعني غندير 4 المعالق صغار. شويه د البزار، غير شويه كما كتشوفوا معايا، خلصت المعلقه د البزار. والخرقوم، الخرقوم نديرو معلقه كبيره حيت ما كنديرش التصفير مولول الغذائي، ما كنديروش. غندير واحد شويه د الربيع، هادشي اللي تيبقى ليا غادي نديروه هنا. بالنسبه للقرفه والزعفران الحر تنقلي هادشي، وغادي نديرو زويته. نقليو هادشي ونعاودو نرجعو. نحطو هادشي فوق البوطه هكا. نخليو الدجاج ديالنا يتقلى. هاد الدجاج غادي نطيبوه حيت مازال الحال، غادي نطيبوه غير بلا ما ندير له الماء. نخلي هاد البصله هي اللي تطلق الماء ديالها، حيت اصلا انا ما باغاش المرقه، باغا الدغميره، يعني الدجاج يطيب ويعطيني دغميره. ندير الملح هكا كما كتشوفوا، نخليوه يتقلى مزيان. الدجاج ديالنا مازال كيتقلى كما كتشوفوا. هانتوما شتي اللون تيعطي، واخا ما كديرش التصفيره تيعطي اللون. كتطلقهم مزيان. نخليوها تقلى مزيان، نقصو عليها البوطه باش ما تحرقناش. غادي نزيدو العواد القرفه، شويه ديال مسكه حره مدقوقه. انا كندقها مع شويه سنيده ونخليها هكا. كما تنبغي تندير شويه راس المعلقه، ما نكثروش. شويه الزعفران، شويه الزعفران. ملي تقلى مزيان غادي نديرو على نار مهيله ونخليه يطيب على مهلو.
بلا ما بلا والو. هانتوما كيما شفتوا الدجاج هو طلق شويه د الماء وراه تقلى مزيان وغادي كيطيب. راه خليت البوطه ناقصه عليه وخليته كيطيب على مهل وهو راه بدا تيدخل فيه الطياب شويه. غادي نخليه بحال هكا تيطيب. ها الكيك ديالي ملي طاب راه مازال سخون تيبرد ونحيدو من المول. بالنسبه للصفه غادي ندير تقريبا 1 كيلو لارب ديال الصفه. اللوز غادي نحتاجو واحد ربعه اللوز اللي غادي نفركوه، نديروها في الماء السخون ونفركوه. وغادي نحتاج الزبده الاحسن تكون ديال العبار. زبده د العبار حسن من لابريري. هي لابريري ديري يمكن ديريها ولا فيتال ولا دوك المهم الزبدات الاخرين، ولكن هذه كتجي لذيذه. والكيكه كما كتشوفوا راه هي فين كتبرد. غادي ندير الزيت لهاد الصفه وغادي نحاول الصفه ديالي كلها تقاس بالزيت. كلها ندهنوها بالزيت كما قلت لكم تقريبا كيلو الا ربع. ندهنوها مزيان بالزيت وغادي نردوها تفور. فاش تفور غادي نرجع معاكم. الصفه ملي فارت دابا نحيدوها. شوفوا فارت مزيان الفوره الاولى. دابا ندير الملحه ونكب ليها الماء نفزكها مزيان. انا كندير لها الماء بارد صافي نخليوها هكا نزقوها مزيان. ملي شربات غادي نحيدوها من الماء. شربات كامله درنا لها داك الملحه. دابا غادي نحيدوها نديروها في الكسكاس غير هكا من نعصروهاش غير هكا نهزو نديرو في الكسكاس هكا. ها الكيكه ديالنا ملي وجدات زوقتها بشويه د الناباج وشويه د اللوز كونكاسي محمر. انا نقطع لكم واحد الطريف تشوفوا كي جات الريحه. ما نقول لكمش الريحه رائعه فيها وخفيفه شتي كي كتجي بصحه وراحه. هو طاب كتشوفوا نتوما راه طاب والمريقه حتى هي راه بدات تتعقد. دابا غادي نحيد هاد الدجاج ونخلي المرقه تعقد. كما قلت لكم الدجاج طاب صافي غادي نحيدو باش نرجع المريقه تعقد. بالنسبه للوز ها هو راه نقيتو وفسختو وحمرتو. دابا نحيد هاد الدجاج هذا شتي طاب فرت.
ملي قطعناه وها المريقه ديالنا قربات تعقد كما كتشوفوا. ما عرفتش كيبان لكم بالضباب ولا لا بخار. هي بدات تتعقد يعني ما بقى والو. وليداتي راجعوا من المدرسه محال واش ندير لهم الكودي. ها المريقه ملي عقدت هانتوما كما كتشوفوا. دابا انا غادي نزيد لها داك الدجاج اللي قطعت. وغادي نحرك. هي طريقتي انايا. غادي نحرك. صافي دابا بقى لي غير اللوز نطحنو ونحط. نتوما كما كتشوفوا الصفه ديالنا متفوره التصفيره الثالثه. غادي نديرو لها الزبده. غادي نديرو لها الزبده ونطلقوها بالزبده. دابا ما نديرو لا ما لا والو. نزيدو يمكن شويه الملحه. نزيد شويه الملحه وغادي نطلقها بالزبده. ما كثرش نزيدو بزاف حيت دابا تسقى وما كانش تسقى. نزيد شويه الزبده حتى تسقى. نزيد شويه الملحه صافي غادي نطلقها بالزبده. دابا غادي نخليها هي شربات ديك الزبيده اللي درنا لها. غادي نخليها حتى تنبغي نحطها ونديرها تطلع فيها الغليه ما تكملش الفوره تطلع صافي. ونحيدها باش نحطوها سخونه. هاد الدجاج ديالنا كما كتشوفوا كيجي زوين ويجي لذيذ بديك المريقه اللي عقدت. ها اللوز ديالنا حمرناه. دابا بقى لنا غير نحطو. بالنسبه للشعريه كما قلت لكم سمحوا لي كنت كنصور ما عرفتش مشى ليا نقطع ما لقيتش. لقيت راسي ما كنصور والو. الشعريه كما قلت لكم هي مطلوقه. درت طبسيل ليا وطبسيل لماما. حطيت الشعريه في الاول من بعد حطيت الدجاج. غادي ندير شويه ديال اللوز خلي عاوتاني تنزوق من الفوق ونحط الشعريه من الفوق. وكما قلت لكم السكر كلاصي غادي نخليه تنزيدو في الاخر اللي بغى يزيدو. دابا غادي نديرو نفنو ديك نفنوها نقبضوها. ندير شويه السكر من الفوق. نديروها هكا. نزيدو اللوز حبوب الجماهير. والصفه ديالنا واجده. الصحه والراحه. ما بقى لي غير نقول لكم الصحه والراحه.